كناخذ الثوب ديالي كنطويه هكا على جوج، ومن بعد كنطويه على 4، بعد ما كنخليه هنا واحد 8 سنتيم هكا. كنخلي هنا هاد الجهة التحتانيه كنخلي 8 8 حتى الاخير، 8 8 حتى الاخر، عاد كنطوي الثوب ديالي. وانا بغيت هاد ال design هذا يجي في le bas pantalon، يعني يجي اسفل ديال السروال. كنبدا منه العبار ديال الطول، كنخلي هنا 4 سنتيم ديال l'ourlet، ومن بعد كناخذ الطول ديالي ابتداء من ديك 4 سنتيم، كناخذ هكا الطول. مترو و8 سنتيم. كناخذ هكا من هاد الجهة هادي 40 سنتيم، وكنهبط في الحرده ديال الامام ب40 سنتيم. كندخل ب2 سنتيم من هنا، كنهبط هكا هذيك كنهبط من هنا هكا حتى هاد حتى لهاد الحرده ديال الامام، وكندير واحد الدورة بهذا الشكل، وكنخرج حتى لهذيك 8 سنتيم اللي عبرت معاكم، باش كتعطيني هذه fourche dos وهذه fourche devant. من بعد كنطلع هنا ب5 سنتيم، هذه 5 سنتيم كنخرج بها هكا حتى le côté ديال السروال. هاد ال5 سنتيم كتزاد في ال fourche devant او في الحرده ديال الخلف. من بعد كنجي لاسفل السروال او bas pantalon، وكندير هنا كنخلي في l'ourlet 32 سنتيم، وكنطلق من داك 32 سنتيم حتى la fourche ديال devant او الحرده ديال الامام بهذا الشكل. من بعد كنقطع، ملي كنقطع هاد الجهة هكا، يعني هاد الخط اللي درت ديال le dos، وكنقطع هكا وكندور حتى لهاد fourche dos. من بعد سيداتي كنجي لهاد الجهة هادي كنقطع فقط الامام او fourche devant اللي طراسيت معاكم. هو هذا. والان بقى ليا هاد le dos اللي غادي نخدم فيه. كنخرج هنا ب8 سنتيم، 8 8 حتى للاسفل، عاد كنقطع باش كيكون الفرق ما بين الخلف والامام. كنذكر سيداتي ان هاد la taille هادي 3 XL. هانتوما سيداتي، وكنجي لهاد الجهة هادي كنحيد هكا هذا الخلف، وكنقطع هاد الجهة هادي هاد 5 سنتيم، لان ما خصهاش تكون عندي في الامام، كنحيدها باش كيبقى الفرق ما بين الخلف والامام. ها هي. والان ساليت معكم الفصاله ديال هاد البونطالون، غندوزو نفصلو la chemise ديالنا. كناخذوا نفس الثوب. كنذكر سيداتي ان البونطالون كان فيه 2 متر او 2 متر ديال الثوب، والقميجه او la chemise ديالنا فيها 2 متر ونصف. كنشد الثوب ديالي كنطوي هكا على جوج، وكنطوي على 4 هكا، وكنحاول قبل ما نطوي على 4 نقاد هاد ال design ديالي بهذا الشكل او هاد ال dessin هكا، ونخليه هنا. يعني قبل ما نطوي كنخليه هنا. يعني العبار ديال la croisure اللي عندي فيه 6 سنتيم، 6 6 6. ومن بعد كنطوي الثوب على هذيك 6 سنتيم بهذا الشكل. اول حاجة كناخذ العبار ديال la chemise ديالي ديال الطول، وكنحاول دائما نحتفظ مع هذا ال design اللي غنديرو حتى هو في الاسفل. عندي هنا 90 سنتيم، كنقطع الطول. من بعد كنخدم معكم هنا ال col ديال ال devant وديال الخلف بهذا الشكل. اول حاجة كنجي لهاد الجهة هذه اللي مطويه، كنبدا ابتداء منها هكا من هنا لهنا، عندي 8 سنتيم، كنهبط ب2 سنتيم وكندير التقويره ديال الخلف بهذا الشكل. من بعد كناخذ الكتف اللي عندي فيهم 23 سنتيم. دائما سيداتي كنبدا هكا كنخدم الخلف، كنهبط ب4 سنتيم، كنحدد الكتف هكا. من بعد كنهبط الخط ديال التركيز اللي عندي فيه 24 سنتيم، كنتقابل مع ديك 24 سنتيم اللي هي الخط ديال الصدر اللي فيها 37 سنتيم. من بعد كنهبط هكا tout droit وكندور حتى لهذيك النقطة هكا ديال نقطة الصدر. دائما كندير هنا كنهبط حتى la taille 12 سنتيم، كندخل ب2 سنتيم باش نحدد ال évasé، وكندير واحد الخط incliné هكا. من بعد كنهبط 12 سنتيم واحدة اخرى اللي هي الخط ديال الحوض اللي كناخذ فيه العبار ديالو انطلاقا من ديك النقطة، كناخذ 40 سنتيم هكا، وكنبدا من هذيك 2 سنتيمتر وكنخرج هكا incliné حتى الاسفل ديال la chemise اللي درت ليها في le bas او في الجلال ديالها. عندي 52 في الجلال، وكنقطع. الان عندي الامام والخلف، كنحيد الخلف ونخلي فقط الامام اللي كنطويه على ديك 6 سنتيم اللي كنت درت معاكم، وكنطويه هكا وكنهبط باش ندير التقويره ديال الامام، كنهبط ب 12 سنتيم وكندير هكا ال col دائري وكنقطع. سيداتي هذه la croisure اللي غيكونوا فيها الصديفات ديالنا. والان كناخذ معكم العبار ديال اعلى الكم او التركيز اللي عندي فيه 36 سنتيم، كناخذ الطرف اللي بقى ليا كنخدموا به الاكمام هكا، كنطوي على جوج وكنعاود نطوي على 4. كنخلي هنا 34 سنتيم علاش كنطويه. كنهبط هنا 12 سنتيم، كندير التقويره ديالي وكنخرج فيها هنا العبار ديال 36 سنتيم. bas de manche كناخذ فيه 24 سنتيم وكنمشي هكا incliné حتى ل sous-bras بهذه الطريقة وكنقطع. الثوب اللي بقى ليا كنطوي على جوج، كنطوي هكا على جوج، وكناخذ الخلف اللي كنحاول نسجفو. هكا كنقطع. نحيد الخلف، كناخذ هنا 8 سنتيم، 8 8 وكنقطع. هذه السجفه ديال الخلف. ودابا كنخدم معكم السجفه ديال الامام. كناخذ كذلك الثوب مطوي على جوج، كناخذ هكا الامام، كنطوي هذيك 6 سنتيم. انا محتاجه السجفه غير من هاد la partie هادي، غير من هنا لهنا. كنطوي هكا، كنحاول نخرج هذاك العبار اللي ديال نطوي هكا على برا، وعاد كنقطع السجفه. كنحيد هكا الامام وكنخدم هنا 8 8 8 حتى الاخر. وكنفتح هاد السجفه ديال الامام لانهم جوج les parties او جوج ديال الاطراف هكا. هادو السجفات ديال الامام وهذه السجفه ديال الخلف باش نفيني ال col ديالي. والان ساليت معكم هاد la chemise مع البونطالون ديالها. غادي ننتقلوا لفيديو اخر باش تشوفوا معايا الطريقة ديال المونتاج. ما تمشيو فين، خليكم معايا. وإلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا صحباتي بالاشتراك وال like وشي تعليق زوين يليق بالمحتوى. والى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.